السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير. المهم ما تجوش على هاد الخط اللي كاينه هذوك البولات اللي عندي. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بلاتي ندوزو هكا شويه عندي في كل بلاصه. نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير كما العاده. كنعتذر منكم على الغياب، واخا حتى واحد ما سول فيا، مقلقه منكم كلكم من طرف حتى لطرف. لا، كاينين شي متتبعين زوينين وغزالين كيسولوا فيا في الانستغرام، واللي كيدخلوا عندي الخاص راه كيدخلوا، كاين اللي كيدخلوا في الانستغرام راه كيدخلوا. المهم كنشكركم كلكم على السؤال اللي كتسول فيا، حيت غبت هذه المده. والمهم الحمد لله على كل حال. المهم ذوقنا شي شويه الحاله غير باش ما نبانوش صفرين ومرض. المهم ما علينا، كما قلت لكم غادي نبدا معكم الروتينات والتنظيف وداك الشيء. اخر مره درت التنظيف للدار كلها قبل رمضان باش درت هاد التنظيف العميق. دابا راه مده داز وما درتش. المهم غادي نبدا لكم دابا سلسله ديال لكم بالكوزينه او المطبخ. دابا جايه ندير الصالون هكا والى اخره حتى نسلو. شوفوا كاينه قرزه معكم، ما تنساوش بسيمتي، الا نسيتو ردوا لي بسيمتي. كما شفتوا انا دخلت هذه الكميه هي الاولى الفوقي، الكميه الثانيه شنو صافي. دابا دخلت المايونيز كلهم ما يدخلوا لي هنايا نعسو. ديما دار شي بصيمه، شي شحال من واحد هنا كاين. دابا كبير اللي غادي ندير هادي، اللي غادي يدخل ليا اللي هادو بقيت الحليب. غير من برا تقربوا لي شويه، نغسلها غير من على برا وصافي. هادشي غنقي. انا الحاجه اللي كنخاف منها هي الضو حيت بزاف. دابا الا بغيت نبرونشي نتسنى راجلي حتى الصباح باش يبرونشي. هذه هي البريس لانني كنخاف من الضو بزاف. المهم نفرغوا هادشي لكم. هادو اللي كاين كتبقى هي اللي يعني البقايا ديال القهوه، هي اللي كندير بها الكوماج. بعض المرات الا لقيت طاحت اونطون وما كايناش عندي قهوه كنخدم غير بهادي، يعني غير حبوبها كنخدم بها. المهم هذا ديال الفلتر ديال الماء تا هو بارد شويه لانكم ما كنعرفش نخدم بشويه انايا. نحيد هادشي ديال القهوه كما قلت لكم. دابا صافي كما قلت لكم الكوزينه راه خويتها، حيد هذوك المواس اللي كانوا تما. غادي نحاول نمسح الحيوده اللي كتكون فيهم الزيت او شي حاجه ديال الطبخ. هادوم حيت هادشي كامل باش غادي نغسلو. بقى لي غير هنا هادوم خليتهم كيطلقوا على خاطرهم. ايوا هادو كنبداو دابا. حكيت فكرت واحد الحاجه اللي كنت شاركتها معكم في المشتريات الاواخر، وقلت علاش لا ما نوري لكمش الشكل ديالها كيخرج ليا. هذيك المنظمه اللي قلت لكم ديال اللي كنظموا بها اي حاجه تنظموا بها. انا نظمت بها الخضر الفوقي الفواكه بلاتي الاضاءه. ها هي البصله بطاطا داكشي اللي مازال ما تقديش. هادشي المهم اللي كاين دابا كما قلت لكم كتنظموا وكتحطوها هنايا هكا كتجي زوينه.
يلا صافي بركه من الجماعه. قولي لي بركه من الجماعه. المهم نحيدو هاد المطرمه. الحكا هادو نتوما غادي نديرو الحكا. المهم هادو نتوما غادي نديروهم في هذاك اللي فيهم البيكربونات الصوديوم، كنحيدو من دوك التمثيل. دابا غادي نبداو. نسيت كتحبوا الطاقه بلاتي نشعل الضوء ديالها. تعاوني غير شويه على الاضاءه كما قلت لكم. صبروا معايا دابا راه صايبه التليفون بهذاك السيبورطور الجديد. المهم هنا هادشي كل شويه كنمسحو، يعني راه ما غاديش ياخذ ليا مني بزاف ديال الوقت. اللي كتغسلي ديما راه ماشي ياخذ معاك بزاف ديال الوقت، ما يكونش فيه بزاف ديال الليده ملاصق. هادي حتى هي تمسحون. ديك المره على حيطه ومسحتها راسي درتها المهم دابا غادي نمسح هاد الجهه اللي هنايا عندي ديالو صافي. صافي نحيدهم لانه طاحوا ليا بزاف، طاحوا ليا من هادو بزاف. نحيدهم كلهم. معرفتش واش نحيدهم. صافي انا حيدتهم واخا بقاو فيا، ولكن ما عندي ما ندير. الصباغه ما كيصحوش ليا هاد الصباغه. بقاو فيا غزيولين، ماشي مشكل. نشري ان شاء الله المره الجايه وحدين كيلصقوا مزيان. نصبوا لي انا مابغاش يحيدوا. المهم دابا غادي نمسح غير لافابو، غادي نرجع هذوك الفرشيطات. اذا نغسل هاد الفرشيطات والمويسات، نبدا نغسلهم باش نحطهم في شويه حار كيدق حسب. نقول لكم شي واحد الماء زويونه. قولي اصلا هذا تفك اصلا ما موسخش بزاف لانه ما كنطيبش فيه. هو تقدر طيبي فيه حتى هو فيه بحال شكل تاع فران،
في واحد اللعيبه هنا قال لي فاش شريتو سيدي قال لي ما نززكوش واحد اللعيبه دايره بحال ديال الكارطون اللي ما خاصهاش تززك. داكشي باش توضب بها مسحه خفيفه. هذا راه زاجه يعني راه خاصها تمسح بالبرودوي ديال الزاج من الباب ماشي مشكل. الا ما تفتحش تولي كامله موسخه. نحيدو هذا هنا. الميكرووند. ايوا هذا هو الروتين ديالي، هو التنظيف ديالي. مازال راه كاينين اغلبيه الحوايج نقيين، يعني البلاكارات اللي بعاد بحال مثلا هادو اللي هنا بحال دوك اللي تما راه نقيين، يعني بعيدين على البخار، بعيدين على البخار ما يحتاجش انني نعاودهم. ها بزربه مسيحه خفيفه ولا نقي حتىش كتخليها لي نقيه وكتعطي فيها واحد البريو. ضروري تعلقوا الرونديفوات. عييت. مشتو راه نقيين، يعني شي بحال شي الفرتيتات ولا شي حاجه. مسحه خفيفه وصافي. نمسح هذوك الجوران اللي يروجوا بلاصتو، ولكن كنحيدو انا الا بغيت نغسلو في الجرده. من بيكربونات الصوديوم. شوفوا كيبروا دابا. المهم نرد هادشي كامل بلاصتو ونرجع معكم. ودابا هذه هي النتيجه النهائيه. كتبان لكم الكوزينه من هنا كلها. شوفوا غير هذيك الكازينير كي كتبان نقيه. المهم هاد البون دو طرافاي كما قلت لكم هو اللي كنصايب به بزاف العجينه، وكنصايب شحال من حاجه فيه. خاصو ضروري ديما يكون نقي. شو هادو من لاباري غسلتهم اصلا قبل ما نبدا لا فيديو، قلت ما كنخدم بهم كنغسل بهم، كنغسلهم. وكي كلشي هنا ضروري يكونوا الشميعات. عرفتوا الشموع اصلا كتعطي واحد الطاقه ايجابيه للدار. هنا عندي واحد الفاز ديال الحباق كنحطو تما هكا من الليل. زائد هنايا الجهه ديال القهوه حتى هي غسلتها مزيان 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 مزيان. سكيكيرات مويسات يلا غسلتهم كوطامور رديتهم بلاصتهم. شوفوا هنا كنبان لكم كوكو كنبان لكم كلشي. شوفوا كي كتبان البولات تما لان كلشي مغسول. المهم ديك الجهه ما قربتش لها لانها مجموعه. هنا الفريكو تا هو قلت لكم مسحته بالبرودوي ديال الزاج. شوفوا كي كيبري. هنا ها هو الفران. شوفوا كي مسحته كيبان شحال زوين نقي. هو كاع كيبانوا منو رجيلاتي النص التحتاني هنا والنص الفوقاني في الميكرووند. الميكرووند تا هو زوين نقي كلشي مغسول. هنا فين بغيت نقول لكم شوفوا شنو كاتبه. اخر يوم ديال الاساي هو 20 جوان هو 20 يناير. لا ماشي يناير، المهم شهر 6
المهم كنتمنى لا فيديو ان الاعجاب ديالكم وإلا عجبكم وتقدروا هذا المجهود اللي درت، واخا غادي يكون لا فيديو طويل بزاف بزاف، ولكن صبروا معايا. اول مره انا فاش كندير الروتين راه خاص يكون روتين وسميتو. وما ننساوش البصيمه ديالكم، الله يجازيكم بخير. وكنحماق عليكم، كتسط عليكم صوري ليك وكتهديكم هاد الشميعات الغزالات ديما. واحد ملاحظه، ديما عودوا صيبوا الشمع في ديوركم، شعلوا الشمع لانه كيعطي واحد الطاقه ايجابيه للدار. والله العظيم بالتجارب قالت لي واحد السيده، وكان دابا وليت كنديرو بزاف كيما شفتوا الشميعات انا شاعلهم بالليل. غنطفي الضوء كله ما غادي يبان لكم. المهم ما نطولش عليكم حتى النهايه، كنطوله كنحماق عليكم هاد البويلات. المهم نحلكم بصمات تشجيع، تعاليق غزاله، وتبارطاجيو لا فيديو علاش لا مع لا فامي ديالكم. و الى فيديو قادم جاي ان شاء الله كما قلت لكم غادي ندير لكم سلسله، هاي حصريه غادي ندير لكم سلسله. اليوم درت لكم المطبخ، لا فيديو جاي غادي المهم نكمل طبق السفلي هو الاول، ونكمل الفوق من بعد. غادي نبدا لكم الصالون المره الجايه في الروتين. يلا كنحماق عليكم